مرحبا بكم أصدقائي من قناة معلومات ومنوعات توتي أند تونا. في فيديو اليوم سنتحدث عن مرض التقيؤ في القطط، وبالإنجليزية يسمى vomiting in cats. من المشكلات الصحية التي قد تتعرض لها القطط باستمرار، وتختلف درجة شدته وخطورته وفقا لسبب الإصابة. معلومات عن مرض التقيؤ في القطط. تتقيأ القطط عادة من وقت لآخر، غالبا لأنها قد تكون أكلت شيئا يزعج معدتها، أو ببساطة لأن لديها أجهزة هضمية حساسة. ومع ذلك تصبح الحالة حادة عندما لا يتوقف القيء إلى أن لا يتبقى شيء في معدة القط إلا العصارة الصفراء. وإما أن يكون القيء حالة حادة تحدث مرة أو مرتين، أو أن يكون قيئا مزمنا يحدث باستمرار. من المهم أن تأخذ حيوانك الأليف إلى الطبيب البيطري عند حدوث التقيؤ في القطط. وفي حين أن التقيؤ في القطط قد يكون له سبب بسيط ومباشر، إلا أنه قد يكون مؤشرا لشيء أكثر خطورة. كما أنها مشكلة لأنها يمكن أن يكون لها مجموعة واسعة من الأسباب، وقد يكون تحديد السبب الصحيح معقدا، وغالبا ما يسبق القيء سيلان اللعاب، لعق الشفاه، البلع المفرط، الصراخ. في هذه الأثناء تتميز عملية القيء بانقباضات بطنية قوية وحركة في الرأس. ومن المهم ملاحظة ما يتقيأ من القطة، وكمية ما يتقيأ، وكم مرة يتقيأ، وما إذا كان القيء مرتبطا بالأكل أو الشرب، خاصة في أول مرة يتقيأ القط. القيء المزمن في القطط. يتميز قيء القطط المزمن بالفترة الطويلة أو المتكررة من القيء. أمراض المعدة والجهاز الهضمي العلوي هي السبب الرئيسي لهذا النوع من التقيؤ. الأسباب الثانوية لقيء القطط هي أمراض الأعضاء الأخرى، والتي تؤدي إلى تراكم المواد السامة في الدم، مما يحفز مركز التقيؤ في دماغ القطة. يمكن أن تحدث مضاعفات شديدة عندما لا تحصل القطة على العناصر الغذائية التي تحتاجها، أو عندما يتم استنشاق الطعام في الشعب الهوائية، مما قد يؤدي إلى السعال وحتى الالتهاب الرئوي. يمكن أن يؤدي القيء المزمن في القطط أيضا إلى إتلاف المريء، حتى أنه يسبب تقرحا. مشكلة استفراغ القطط. تعتبر مشكلة الاستفراغ أو التقيؤ من أكثر المشاكل الصحية شيوعا عند مربي القطط، وقد يكون السبب بسيطا مثل كرات الشعر أو اضطراب المعدة، إلا أنها قد تكون مشكلة أكثر خطورة وتتطلب رعاية فورية. أسباب استفراغ القطط. فيما يلي الأسباب المرضية للاستفراغ عند القطط: 1. الأمراض المعدية. غالبا تكون معرضة لأنواع عديدة من العدوى، خاصة إذا لم تحصل القطط على اللقاحات المناسبة في سن مبكرة، مثل فيروس نقص كريات الدم البيضاء لدى القطط السريع الانتشار، والذي يمكن أن يكون قاتلا خاصة في القطط الصغيرة، حيث يجب إعطاء القطط اللقاح ابتداء من 6 إلى 8 أسابيع، ثم كل 3 أسابيع حتى تصل إلى 16 إلى 18 أسبوعا من العمر. وبمجرد أن تصبح القطط بالغة يتم الاستمرار في تلقي اللقاحات المعززة لحمايتهم من هذه الأمراض المعدية.
2. تناول طعام غير مناسب. عندما تأكل القطة طعاما غير مناسب مثل منتجات الألبان كالحليب والجبن أو العشب أو طعام الكلاب وغير ذلك، يمكن أن تشعر القطة بالغثيان وفي بعض الأحيان يحدث الاستفراغ. 3. جسم غريب. بما أن القطط حيوانات لعوبه بطبيعتها وتستمتع بالصيد، والذي قد يشمل الأشياء الجامدة مثل الخيوط، فإذا مضغت القطة وابتلعت أي نوع من أنواع الخيوط ستتسبب في انسداد المعدة أو الأمعاء مع وجود حالة الاستفراغ. أو أن تبتلع العظام كعظام الدجاج التي يمكن أن تثقب المعدة أو الأمعاء مما يهدد حياتها. 4. تغيير النظام الغذائي المفاجئ. غالبا ما يؤدي تغيير نوع الطعام من يوم لآخر إلى الاستفراغ، حيث من المهم عند تغيير النظام الغذائي للقطة أن يتم خلط الطعام القديم بالطعام الجديد على مدار 7 إلى 14 يوما، وزيادة كمية الطعام الجديد شيئا فشيئا كل يوم، وتقليل كمية الطعام القديم ببطء. 5. الطفيليات. إذا كانت القطة تصطاد بانتظام الطيور أو الفئران أو القوارض الأخرى، فإنها ستتعرض للديدان المعوية التي غالبا ما تسبب الاستفراغ، بالإضافة إلى أعراض أخرى مثل الإسهال وفقدان الوزن، وغالبا ما تظهر هذه الديدان المستديرة في براز القطط. 6. الدوار عند الحركة. تميل القطط إلى الشعور بالغثيان وقد تتقيأ أثناء ركوبها للسيارة، لذا يجب التحدث إلى الطبيب البيطري لإعطاء القطة الأدوية المناسبة للتحكم في حالات الغثيان والاستفراغ، خصوصا في حال القيام برحلة طويلة. 7. التهاب البنكرياس. غالبا ما تكون أعراض التهاب البنكرياس خفية وخفيفة في القطط، ولكن قد تصاب بعض القطط بمرض شديد ومفاجئ، لذا يجب فحص القطة بدقة ومراقبة التاريخ الصحي بالكامل وإجراء الفحوصات التي يحددها الطبيب البيطري لوصف العلاج المناسب. 8. الضغط العصبي. تحب القطط الروتين، حيث من الممكن أن يحدث أي تغيير في روتينهم اليومي مثل التغييرات البيئية كالانتقال أو تجديد المنزل أو الصعود إلى الطائرة إلى الإجهاد وظهور أعراض كالاستفراغ. 9. الأمراض المزمنة. مرض التهاب الأمعاء ABD وأمراض الكبد المزمنة وأمراض الكلى المزمنة CKD والسكري، حيث غالبا ما تتمثل أعراض هذه الأمراض بالغثيان والاستفراغ لدى القطط. 10. مرض الانسداد البولي. قد يحدث الاستفراغ عند القطط التي تعاني من مشاكل في المسالك البولية، والتي قد تكون مشكلة مهددة للحياة وتحتاج إلى رعاية بيطرية فورية. 11. حساسية الطعام. يمكن أن تصاب القطط بحساسية غذائية تجاه أحد المكونات التي كانت تأكلها عادة منذ شهور إلى سنوات، حيث يمكن أن يكون الاستفراغ علامة على ذلك، والذي غالبا ما يكون بشكل متقطع. 12. ضربة الشمس. تحب القطط الحرارة وغالبا ما تبحث عن بقعة دافئة في الشمس للنوم أو الاسترخاء، ولكنها قد تتعرض لضربة شمس في حال التعرض لدرجات حرارة عالية لفترة طويلة. تشخيص التقيؤ في القطط.
نظرا لأن العديد من الأشياء المختلفة يمكن أن تتسبب في تقيء قطتك، سيحتاج الطبيب البيطري إلى إجراء تقييم دقيق لقطتك لتحديد السبب. يبدأ هذا بفحص بدني شامل لقطتك ومناقشة ما تراه في المنزل. سيطلب الطبيب أيضا إحضار عينة من القيء للفحص. سيقوم الطبيب البيطري بعد ذلك بقياس درجة حرارة القطة وفحص بطنها. من هذه المعلومات الأساسية سيطلب الطبيب البيطري سلسلة من الاختبارات، والتي قد تشمل اختبارات الدم، اختبارات البول، فحوصات البراز، الأشعة السينية، دراسات الباريوم، التنظير الداخلي، الموجات فوق الصوتية، الخزعة. إذا اتضح أنه ليس أكثر من حادثة عابرة، فقد يطلب منك الطبيب البيطري تحديد نظام القطة الغذائي لتنقية السوائل، وسيطلب منك جمع عينات البراز خلال تلك الفترة، حيث قد ينتقل السبب الأساسي إلى البراز. سوف يقوم الطبيب بعدها بالتالي. إذا كان القيء يحتوي على كميات زائدة من المخاط، فقد يكون السبب هو التهاب الأمعاء. الطعام غير المهضوم في القيء يمكن أن يكون بسبب التسمم الغذائي أو القلق أو الإفراط في تناول الطعام. تشير الصفراء من ناحية أخرى إلى مرض التهاب الأمعاء أو التهاب البنكرياس. إذا تم العثور على دم أحمر ساطع في القيء، فقد يكون بسبب تقرح المعدة. ومع ذلك، إذا كان الدم بني اللون ويشبه القهوة، فقد تكون المشكلة في الأمعاء. في غضون ذلك، عادة ما تتم ملاحظة الروائح الهضمية القوية عندما يكون هناك انسداد معوي. إذا اشتبه في وجود انسداد في مريء القطة، سيقوم الطبيب البيطري بإجراء فحص للتأكد. تضخم اللوزتين هو مؤشر على وجود انسداد في المريء. احرص دائما على توخي الحذر، وإذا كان هناك خطأ ما فقم بإحضار قطتك إلى الطبيب البيطري على الفور. وعلى الرغم من أن القيء ناتج عن هذه المشكلات التي يمكن حلها بسهولة، إلا أن كل قطة مختلفة، والطبيب البيطري هو أفضل شخص مؤهل لتشخيص المشكلة الأساسية التي تتسبب في تقيؤ قطتك. كان هذا فيديو اليوم، أرجو أن يكون قد نال إعجابكم.